السلام عليكم. في الفيديو اللي فات وكان الجزء الاول عن معاش الابنه المطلقه. اتعرفنا على انا عرضت 6 حالات بالنسبه للابنه المطلقه وشروط حصولها وحقها على معاش الام والاب، وطبعا الجمع بين المعاشين او بين المعاشات. نعرف بس خدنا ايه في الفيديو الاول او ايه اللي احنا عرضناه علشان حضراتكم اللي ما شافوش يعني يخش على صندوق الوصف ويشوفه، علشان تكون مكمل حالة الابن المطلقة كلها، تبقى عارفها من أول لحد الحلقة دي لما إن شاء الله تشوفها كمان هي كمان. اللي كان في الحلقة اللي فاتت هو اللي هيجي على فيديو حالا دلوقتي قدام حضراتكم هنا. هل من حق الابنة المطلقة في الحصول على معاش الوالد أو الوالدة؟ دي النقطة الأولى. النقطة الثانية، ما إيه هو تاريخ الاستحقاق؟ يعني إمتى هتاخد المعاش ده؟ من تاريخ تقديم الطلب ولا هتاخده إمتى وإزاي؟ بعد كده، هل لو تزوجت هذه الابنة، يعني كانت مطلقة وتزوجت ثم طلقت تاني وتزوجت، هل يعني لو تزوجت وتم طلاقها عدة مرات، هل من حقها الحصول على معاش والدها أو والدتها؟ 4، هل لو الابنة دي مطلقة طلاق بحكم محكمة أو حكم قضائي، أو الطلاق اللي هو طلاق الخلع، هل أيضا من حقها الحصول على معاش والدها؟ النقطة اللي بعدها اللي هي 5، لو الطلاق ده طلاق رجعي، هل من حقها أيضا الحصول على معاش الوالد أو والدها؟ النقطة الستة اللي بعديها، طيب، بعنوان ماذا يحدث؟ يعني ايه ماذا يحدث؟ يعني الابنة دي النهاردة كانت عند وفاة الوالد كانت متزوجة، ثم بعد وفاته حصل طلاق، وهتخش في المعاش مع المستحقين اللي بيصرفوا حاليا اللي هو معاش الوالد المتوفي. ايه اللي هيحصل في المعاش؟ هل هيقل؟ هل هيزيد؟ طبقا للقانون الجديد هنعرف وضعه ايه. النقطة الأخيرة الأنصبة بقى بعد دخول الابنة للمعاش بتاع والدها، نصيبها هيكون إيه مع الأم الأرملة أو مع الأبناء أو النهارده بقى إن شاء الله هنكمل الحلقة الثانية أو الجزء الثاني من الابنة المطلقة. والنهارده هنتكلم على أنا جايب الموضوع النهارده في شكل 3 أسئلة، يعني إن شاء الله هعرضهم في شكل 3 أسئلة عشان بس يبقى فيه سهولة ويسر في عرض المعلومة. و أو 3 حالات يعني ناخدها مثلا عن الحالة الأولى. لو الابنة المطلقة دي بتاخد معاش عن نفسها، الابنة المطلقة بتاخد معاش عن نفسها فقط، يعني هي كانت شغالة في مصلحة حكومية أو مصلحة أو مكان خاص، وبعد إنهاء الخدمة بقت تاخد معاش عن نفسها ولا أو خلاص، يعني هي بتاخد معاش عن نفسها فقط. طيب، وعاوز تاخد معاش أبوها، تبقى إيه الوضع؟ القانون هنا إيه؟ هنا القانون بيتيح ليها تاخد المعاش عن والدها مع معاش عن نفسها، ولكن يجب أن يكون معاشها عن نفسها أقل من نصيبها في معاش أبوها، أو بالعكس يجب أن يكون نصيبها في معاش الوالد أكبر من نصيبها في معاشها هي نفسها. يعني لو معاش أبوها 4000 جنيه وهي معاشها 2000 جنيه، هنا تستحق معاش أبوها. لكن لو العكس، لو معاشها هي أكبر من معاش والدها، هيكون لا تستحق. طب خلينا ناخد مثال على لو نصيبها في معاش ابوها اكبر من معاشها هي نفسها. على سبيل المثال، الاب لما توفاه الله ساب الام واللي بقت ارمله وبتاخد مثلا معاش 4000 جنيه عن الاب، تمام، اللي هو هذا المتوفي. طيب جت البنت بعد كده يعني حصل موضوع الطلاق وبقت مطلقه. طيب، هنا البنت عاوزه تخش في معاش ابوها، فهتخش هنا ايه اللي هيتم لما تخش في معاش والدها؟ هنا هتاخد نص المعاش مع الام، نص المعاش مع الام. يعني لو المعاش ده 4000 جنيه، الابن هتاخد ايه؟ عفوا، الابن هتاخد هنا 2000 جنيه، والام الارمله 2000 جنيه مناصفه في المعاش. في حلقه خاصه بالانصبه اللي كانت الحلقه اللي فاتت اللي انا عرضتها من شويه في البدايه، دي خاصه فيها برضو جزئيه الانصبه يا جماعه. وفي حلقه خاصه تانية بالانصبه، كلهم 12 حلقه الانصبه موجوده على القناه، حضراتكم ممكن برضو تخشوا تشوفوها او هتلاقوها ان شاء الله في صندوق الوصف. طيب، قلنا هنا المعاش 4000 جنيه، هيكون نصيبهم بين الام والاب. طب هي هتاخد ازاي المعاش بقى؟ اوكي كده خلاص، انت قلت نص والنص، هي 2000 جنيه، وهي تاخد مثلا مرتب 1000 جنيه، يبقى كده ايه 3000 جنيه. لا، هيكون هنا نصيبها يا جماعه الفرق ما بين مرتبها وما بين معاش ابوها، هو ده هتاخد الفرق. طب الفرق بمعنى ايه؟ يعني هو والدها هنا 2000 جنيه وهي مرتبها 1000 جنيه، تطرح ده من ده هيدينا 1000 جنيه من معاش والدها. بس لا، الى جانب ال 1000 جنيه بتاعت مرتبها اللي هو اصلا مرتبها هي طبيعي، يبقى تاخد 1000 جنيه الفرق بين قلنا عليه من شويه من المرتب والمعاش، يبقى كده اصبح دخلها بقى 2000 جنيه، معاش ابوها 1000 ومرتبها ال 1000 جنيه بقى كده 2000 جنيه.
دي الحالة اللي خاصة بالابنة المطلقة لو بتاخد معاش عن نفسها وكانت عاوز تاخد معاش والدها. نيجي للحالة التانية. طيب لو الابنة دي بتعمل يعني شغالة حاليا ومطلقة وعاوز تاخد معاش والدها، تعمل ايه؟ هي في الحالة دي بتروح على التأمينات تطلب معاش والدها، وهيكون نصيبها في الحالة دي هتاخد لا يجب برضو ان يكون نصيبها اكبر من في معاش والدها اكبر من مرتبها. في الحالة دي يجب ان يكون نصيبها اكبر من معاش والدها في عن مرتبها. يعني لو نصيبها في معاش ابوها مثلا 2000 جنيه وهي بتقبض 1000 جنيه، يبقى كده هي نصيبها اكبر في معاش والدها، فهنا تستحق المعاش. طب لو كان مرتبها اعلى من معاش والدها، هنا لا تستحق. طيب احنا قلنا نصيبها اكبر في معاش في معاش والدها عن مرتبها. طب هي بتعمل ايه؟ هي بتجيب اثبات دخل من الشغل، او معنى ادق اللي هو مفردات مرتب، وبيكون شامل المرتب والمكافآت والمكافآت يعني والمرتب والحوافز. بيكون طبعا بعد خصم الضرائب والتأمينات، يعني بيكون بتجيب مفردات مرتب صافية بمعنى أصح، وبتقدمها مع الأوراق لجهة التأمينات عشان تاخد معاش والدها إذا كان معاشها في نصيب كان نصيبها في معاش أبوها أكبر من مرتبها، هنا تستحق المعاش. لكن لو العكس لا تستحق، اللي هو مرتبها أعلى من قيمة معاش والدها. طيب السؤال الثالث او الجزئيه الثالثه، لو هذه البنت المطلقه او الابنه المطلقه لا تعمل، يعني هي ابوها توفى وهي لا تعمل، مش شغاله وملهاش اي دخل. طيب هنا احنا قلنا قبل كده برضو في حالات الانصبه اللي انا بدعوكم تخشوا تتفرجوا عليها تشوفوها ان شاء الله. القانون لما يكون البنت المطلقه هي الوحيده اللي هتاخد معاش ابوها، يعني مفيش حد تاني هياخد معاها المعاش، هنا بيديها الحق ان هي تاخد تلتين المعاش. تلتين المعاش يعني معنى صح، لو هذه البنت والدتها لها معاش والوالد ليه معاش، هتاخد هنا تلتين المعاش من الام ومن الاب. ولو التلتين دول مثلا على سبيل المثال لو 2000 جنيه وهنا 2000 جنيه ب 4000 جنيه بدون اي حدود، يعني بدون اي خصومات. دي كانت الحالات الثلاثة. لكن في نقطة عاوز بس انبه ليها، لان البنت المطلقة التي لا تعمل دي لو هي تزوجت المعاش هيقف. طب لو اشتغلت وكان مرتبها اقل من نصيبها في معاش الوالد، مفيش اي مشاكل، هتاخد الفرق برضه زي ما شرحنا من شوية. طب لو اشتغلت او بتفكر انها تشتغل وكان المرتب اللي هتاخده لسه هتشتغل وهتاخده كان المرتب ده اعلى، مثلا هتاخد 2000 ومعاش والدها 1000 جنيه، هنا كده معاش والدها هيقف، مش هتاخد معاش خالص. فما ناخد بالنا من الجزئيه دي، اللي هو عاوز يشتغل لو القيمه هتبقى مش مجازيه معاه يفكر قبل ما ياخد هذه الخطوه. ده كان موضوعنا النهارده بالنسبه للحالات الثلاثه اللي احنا شرحناهم من شويه. هنيجي بقى لحته كمان او جزئيه كمان اللي هي خاصه ب منحه الزواج. هل الابنه اللي هي اتطلقت وهتتجوز تاني، هل ليها الحق ان هي تاخد منحه جواز مره تانيه؟ القانون بيتيح ليها هذا، تاخد منحة زواج مرة تانية، ولكن بشرطين. ايه هم الشرطين دول؟ اولا الا تكون يعني صرفت هذه المنحة مرة قبل كده، يعني في اول مرة لما تزوجت ما تكونش خدت المنحة دي كمنحة زواج في الاول مرة. الشرط الثاني اللي هي ما كنش مر عليها اكتر من 5 سنوات على موضوع زواجها. تمام، دول هم الشرطين اللي عشان تاخد منحة الزواج. نيجي بقى لجزئية مهمة برضو، هي حالات إيقاف المعاش. متى تحرم المطلقة من معاش والدها أو والدتها؟ هما حالتين اتنين. الحالة الأولى المطلقة لو تزوجت، هنا المعاش بيقف على طول. المتزوجة طبعا بتكون في اسم راجل تاني، فهو المسؤول عنها وعن مصاريفها، فبالتالي لا تستحق إلى هذا المعاش. طيب الحالة التانية إن نصيبها في دخلها يكون أكبر من نصيبها في معاش الوالد، وهنا لا تستحق المعاش. وهم دول كانوا الحالتين اللي بيتم إيقاف أو قطع المعاش أو حرمان الابنة المطلقة من معاش والدها أو والدتها. طيب نيجي بقى للأوراق المطلوبة علشان أنا كابنة مطلقة عاوز أقدم على معاش والدي، سواء كنت بعمل أو ما بعملش أو باخد معاش عن نفسي. أعمل إيه وإيه هي الأوراق؟ الأوراق المطلوبة هي صورة البطاقة، وطبعا البطاقة تكون سارية ومع صورة قسيمة الزواج وصورة قسيمة الطلاق، وإلى جانب صورة شهادة الميلاد
وضرورة ان هنفتح حساب بنكي وعشان اطلع فيزا اللي هي فيزا ميزة، واخد جواب من البنك، خطاب موجه من البنك، ويكون الخطاب ده يكون مدعم برقم الحساب اللي انا فتحته في هذا البنك. ده كان موضوعنا النهارده، اتمنى ان شاء الله يكون افاد حضراتكم. وما تنسوش في نهايه الفيديو طبعا تدعمونا باللايك لهذا الفيديو، والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. وان شاء الله يعني ان مواضيعنا تكون مفيده لحضراتكم. ويعني نختم كلامنا بالصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان معكم إيهاب الأنصاري، شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.